الشماسين تبدل في القضاء لك. لا سحم يبلغ من يعز قلوبه وعن
قصدتم لعنه. هذا جنون الشعر أن لا يشتكى وقضعته بجنونهم أعلام. في كل واد قد نهيب وكل من لا يقبلون جنون أطلعه. عودي على البدء الذي من بدئه مل النيام من الضجيج منام. رقص الجميع وكنت في لج الدجى دنفا ترقص وحدتي أسقام. ما أن صحوت وغادرتني ضيفتي تجتاحني من غيها الأوهام. نبت في عشق البلاد قصيدة يحتار في مفهومها نظام. جدنية بجنونها وفنونها شيطانها للماضين إمام. من كل سقع في الديار خفقتها فتخلقت من رحلها الأرحام. حققت فيها من مصاري خمرة هجر الصيام بعيدها الصيام. ما كل من غنى على وتر القصيدة للديار ناطق ورمان. أو كل من أرخى يديه ملوحا من نشوة عبثت به ضرغام. أو كل ذي قسم على العدل الذي لم يحي في أكنافه قسام. أو كل من قد سل سيف العز فيما لم يحن وقت الوقى برغام. رقص الكرامة ليس في هز السيوف وليس فيما يطلب الحكام. إن الكرامة أن تموت فداء من رسمت على أسوارها الأحلام. أو أن تموت على الكرامة طالما ماتت بحضرة عمرك الأعوام. ومن الكرامة أن يشن بما تنكر في الكرامة للإباء أنسام. ومن الكرامة أن تموت كأي ذئب لا كما تتجندل الأخنام. وطن الذي أشغلت عنه يخيبني فيما على طرف اللسان كلام. ما عدت أنطق غير ما صدرت به فتوى تجيز وليس فيه حرام. ولأنني في جاه رب الشعر أعكف محرما ويعوز الاسترحام. ما عدت أكتب غير ما يملي علي جوازه وقبوله إحرام. يا موطني في كل شبر من حماك لساكنك حكاية وغرام. لا يستطاع على مرابعك الهوى أبدا ولا عنها يجف مرام. العاشقون على فراكة أزهم قيم عليها لا يؤز سلام. القابضون على مبادئهم وهم في كل ما نعت الكرام كرام. قد واطنتهم محمة أوصالها أرض وعرض سؤدد وشحام. شعب تشكل من مبادئه الوفاء وتفتقت من حلمه الأحلام. لا يعرفون من الخصومة غير ما يملي على حب البلاد خصام. وطن به رغم الظروف ملاءة أن لا يلخ لساكنه وئام. يا أيها الوطن
الروح المقدس فيك لا يعلو على أهل الدماغ في نعمه. حتى وإن بلغ النصوص مكانة فلنا عليهم بالكمال سلام، لا مال يرفعهم ولا بلغوا به ما نحن فيه عليهم قوام. الفاقدون إلى المروءات التي فطرت عليها في البلاد أنام، ما ضر فيهم لو بما لم يملكوا من عزة تتعطر الأقوام. الأقدام قد داهمونا لكن الشرف الذي لم يبلغوا فليس فيه إهام. شعب يموت على الكرامة واقفا ويعيش تحت نعاله الأقزام. قدرية ملء الوجود حياتنا ومزاجها متقلب مسقام. لا شيء في هذه الديار من الذي نرجوه تصبح بعضه الأيام سبل قضت ألا يبدد صبرنا مذناك فالصبر الجميل دوام. يوم يعاش آخر تقضى به ما أحدثته بعصفها الآلام. لله در صمودنا وشموخنا ما نابنا بك أيدينا استسلام. يا موطني ما للرباط بغير أرضك موطن أو منزل ومقام. يا موطني ما للرباط بغير أرضك موطن أو منزل ومقام. فعلى فراق البدء مذ خلق الورى وعليك فيما يستقر ختام. فغدا على شرقي نهرك وقعه فيها يعاد الى الزمان قوام. يا شعب هذه الارض قد حزت الذي ما لم يحزه على الأرض عظام. يكفيك أنك قد خلقت لساعة لم تخلقن لمثلها الأقوام. شعب إلهي الوجود، وليس في كل الشعوب من اقتضاه لزام. أنت الوحيد وجوده ونزوله وقيامه ومقامه إلزام. حكمت في أرض الرضا بحكم من في حكمه يتبدل الحكام. لله فيما لا يخالف أمره فله بترتيب الورى أحكامه، وله التجرد والتفرد، والذي فيما ينظم مستحال نظامه. إذ كل ما في الأرض من علم له في علم ما لا يعلم استبحامه. وطني لرايتك العلا ولحده لا حد فيه إلى الحدود
جهرس مما يفاضل في الخيال وأنت أقصى ما ابتغاه المرام لا شيء فيك من العقام نخاف حتى سرابك ما اعتراه عقام ضرب من الإتمام في نسق البهاء وأنت أقصى بل أنت أقصى ما بل أنت أوفى ما ابتغاه تمام يا ملهمي فيما يشق على الرؤى فعلى فراق تخلق الإلهام يا سيد الأوطان يا أردننا تأبى عليك من الصروف إمام بيت لكل باب بيت لكل العرب أنت وأنت في أوج العنا متفضل من عام لم تأخذنك عن وجودك فاقة أو ولي الأوزار أو ولي الأوزار فيك لئام كنت المجير وخير من قد يستجار وأنت في الجسد الصحيح عظام وطن كأي مرادف لكنه في معجم الحظ الرصين فخام يا أيها الشعب العظيم منفاسة يا أيها الشعب العظيم مفازة أن عشت حرا ليس فيك مضام يكفيك فخرا حين تذكر أنه ما قاض في عالم البلاد بعام باق كما البتراء يشوب محيطها متغير وثباتها عزام هذا هو العالم الذي ما فوقه عالم والطرف صدونه الأعلام عش في ديارك عش في ديارك واستمت من قلبها فالعيش في غير الديار ظلام مهما تضيق من الحياة نفوسنا لا ضيق يشبه أن يضيق مقام مهما تضيق من الحياة نفوسنا لا ضيق يشبه أن يضيق مقام فالأرض إن لم تأتي من أحشائها يأبى عليك حلوها أرحام حتى وإن أوليتهم كراما فما أنت الذي يرضى له إكرام ما أنت فيهم بالمثال وما الذي عثرت له في عرفهم آثام مالي وعقل ليس يدرك حيرتي فالقلب إن حار الدليل إمام يا موطني أفتيت أن فرائضي إن لم تؤد على ثراك حرام أشكر لكم استماعكم وأشكر على المقابلة وأعذر لزملائي أنني أخذت أكثر مما يجب أو من أولي حقا ربما يخلق آسف جدا هذا طبعا بإصرار مني هو مش العقل الحق شكرا لكم جميعا شكرا شاعر جميل يصير شمسين ولكن يعني استغربت كيف لك الحفظ أنا بحفظ الأشعار عمري ما أرتفع الورق يعني بحفظ الدكتور الورق يعني أنا جاي القصيدة المفتوحة بالهجرة من التقرار القصيدة المفتوحة بالهجرة من التقرار لحظة القصائد هي ثاني مرة بقرأ